صادقت المحكمة العليا على حكم القصاص الذي صدر على الجان الأمير تركي بن سعود الكبير في جريمة مقتل الشاب عادل بن سليمان المحيميد في واقعة الثمامة الشهيرة التي وقعت عام 1434 بالعاصمة الرياض. ووفقا لموقع سبق، أوضح محامي أسرة الشاب المحيميد المحامي عبد الله الفلاجبيني هو بمصادقة المحكمة العليا على الحكم تنتهي إجراءات التقاضي وتنتقل القضية إلى إجراءات التنفيذ. يشار إلى أن تفاصيل القضية تعود إلى أواخر شهر محرم من عام 1434 عندما قام أقدم الجان على قتل الشاب المحيميد في منطقة الثمامة بالرياض، حيث صدر عليه حكما بالقتل قصاصا من المحكمة العامة بالرياض، وصدق الحكم من محكمة الاستئناف، ثم رفع الحكم إلى المحكمة